السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وكويسين وفي اتم صحة وفي اسعد حال دايما يا رب. طبعا برحب بيكم جدا لاول مرة يسمعوني، ما تنسوش تفعلوا زر الجرس بعد ما تدوسوا اشتراك وتسمعوا كل الاوديوهات اللي موجودة على القناة وتقولي رأيكم فيها ايه. اما بالنسبة للاوديو النهاردة فاتمنى ان انتوا تسمعوه بتركيز جدا لان فيه رسالة حلوة قوي قوي. عايزة طبعا اقول لكل المتابعين اللي موجودين على القناة انا سعيدة جدا بكل تعليقاتكم اللي موجودة على الاوديوهات، واتمنى ان انتوا تفضلوا تكتبوا في كل تعليقاتكم وتطمنوني عليكم لاني بحبكم جدا. وطبعا ما تنسوش تعملوا لايك وشير كتير قوي للقناة لان انا بجد محتاجة دعمكم. ويلا بينا نسمع الرسالة بتاعت النهاردة. الرسالة من حبيب لحبيبته. حبيب رومانسي قوي، رقيق قوي، متسامح ومتصالح جدا مع نفسه بشكل رهيب الصراحة. فباعت كلام كده جميل لحبيبته، عايز يفرحها بيه لان هو شايف ان هي حبيبته على طول مخلياه في حالة من السعادة الدائمة. فهو ممنون ليها جدا بان هو بالشعور ده، وحابب ان هو يشاركها معاه كل لحظات فرحه وسعادته. عشان كده بيقول لها: يا فرحة قلبي، وحشتيني وهتفضلي توحشيني طول العمر، حتى وانتي قصاد عيني بتبقي وحشاني. وده لاني بجد بحبك وبجد ببقى مش عايز ابعد عنك ولا ثانية. عارفة ان انا بتضايق من النوم وبغير منه علشان بياخدك مني وبياخدني منك. لو اقدر ان انا منامشي علشان افضل بس باصص ليكي هعمل كده. بس نعمل ايه بقى؟ اهو الواحد لازم ينام علشان يعيش. وانا عايزة اعيش بصراحة علشان افضل معاكي وافضل طول الوقت جنبك، ما نحرمش منك ابدا. انتي بجد من ساعة لما دخلتي حياتي وانتي حولتيها من نقيض لنقيض. خلتيني كده من انسان كان دايما بيحب يقعد لوحده ويفضل العزلة على انه يقعد مع الناس، لانسان مش عايز يعمل اي حاجة غير ان هو يخرج ويتعامل مع الناس ويتكلم ويعمل علاقات اجتماعية ناجحة كتير. وده بسببك انتي، بسبب انك طول الوقت كده بتشعي طاقة ايجابية. فبصراحة بقيت غيران منك وعايزة اكون زيك. حسيت ان انتي النموذج المثالي، ال- القدوة بتاعتي، عايزة ابقى زيك. تخيلي، لحد دلوقتي بحاول لكن لسه ما عرفتش. تعرفي انا عايزة اعترف لك حاجة من زمان قوي ببقى خايف ان انا اقولها لك. انا ما كنتش احلم ولا يجي في خيالي ابدا ان واحدة زيك تدخل حياتي. ما اعرفش بقى حكمة ربنا ان بعتك ليا في وقت انا فعلا كنت محتاجك فيه، وقت كنت محتاجة احس ان انا مش لوحدي، وان انا ليا حد يسمعني ويحتويني ويتكلم معايا ويناقشني وياخد آه، كلامي كده على محمل الجد. ما يبقاش زهقان وهو بيسمعني، ما يبقاش حاسس ان انا حمل عليه. ده مع الاسف اللي كنت بحسه مع كل المحيطين بيا، انهم بيزهقوا مني. ان انا لما بتكلم ياه هو هيشيلنا الهم، هو احنا ناقصين؟ يا سيدي كل واحد فيه اللي مكفيه وهي ماشية بالستر. دي اكتر جملة كنت بسمعها وكانت بتضايقني. كلنا فينا اللي مكفينا وكلنا ماشيين بالستر، بس برضو تيجي علينا لحظات بنبقى محتاجين حد يسمعنا، حد يطبطب علينا، حد يشوفنا من جوه، يفهمنا. وانتي بصراحة من اول ما دخلتي حياتي كان قلبك كبير قوي. كنتي بتسمعيني في اي وقت وطول الوقت، ما بتزهقيش مني مهما اتكلم ومهما احكي ومهما كنت زعلان. عرفتيني فعلا ان الحزن لما بيتقسم ما بين اتنين بيقل، وان الفرحة لما بتتقسم مع اتنين بتزيد. فانا من ساعة ما شفتك وانتي بجد قدرتي تخطفي قلبي كده من اول نظرة، قدرتي تخليني احس ان انا مش في الدنيا اللي انا عايشها، ان انا في حتة تانية، في مدينة اللي هم بيقولوا عليها المدينة الفاضلة. حاسس ان انتي جاية من الجنة، مش بشر زينا عادي كده لقيت كلامك بينزل على قلبي زي البلسم حرفيا. بتسمعيني بهدوء وبتردي عليا بهدوء، وبتاخدي مني كده وبتدي ومخليه مساحة في الكلام فيه راحة. كنت بحس ان انا بتكلم مع نفسي، بس نفس اعقل شوية ونفس اهدى مني. فكنت بقفل معاكي المكالمة وبخلص بحس براحة نفسية رهيبة. ومن هنا ابتدى قلبي يدقلك، ابتديت اقول خلاص هي دي بجد اللي انا محتاجها،
هي دي اللي ما ينفعش ابدا اتنازل عنها. تعرفي ان انا علشان اقدر اعدي الايام اللي بكون فيها بعيد عنك بسترجع كده كل ذكرياتنا سوا من اول ما ظهرتي في حياتي لحد النهارده. كل يوم بقعد افتكر قعداتنا سوا، كلامك ليا وكلامي ليكي. حتى فاكر اول مشروب طلبتيه واحنا سوا. مش عارف بقى انت لسه فاكرة اول مشروب انا طلبته ولا لا، بس عايزة اقولك ان من ساعتها وانا طول الوقت مش عارف اشيلك من دماغي، ولا عارف ابطل تفكير فيكي، سواء وانا صاحي او وانا نايم. قدرتي ببساطة وبسهولة كده تستحوذي على عقلي كله وعلى كياني. بقيتي انتي فعلا شغلي الشاغل، بقيتي انتي اللي بتحركي دماغي وبتحركي عقلي وبتحركي دماغي. بفكر فيكي ليل ونهار، بفكر ازاي هقدر الفت نظرك ليا، افكر ازاي املى قلبك وخليكي تحبيني، ازاي اقدر اساعدك، ازاي اكون جدير بيكي. كل ده من اول مش مرة شفتك فيها بقيتي انتي محور حياتي. بقيت افكر فيكي انتي. انا ما بقتش مهتمة بنفسي غير علشانك انتي، غير عشان اعجبك، غير عشان الفت نظرك، غير عشان بحبك بجد. نفسي بجد تكون انتي كمان بتحبيني الحب ده. انا طبعا بشوف منك كل التصرفات الكويسة، بشوفك بتسمعيني، بشوفك بتخافي عليا، بتقدريني، بتسمعيني وبتحكي معايا، بتفكري معايا في بكرة هيبقى عامل ازاي. بس طول الوقت بكون انا طمعان، بكون مستني اكتر. انت عارفة الحبيب بيبقى طول الوقت نفسه كده يكون هو محور الكون بالنسبة لمحبوبته. انت محور الكون بالنسبة لي، فيا ترى انا كمان محور الكون بالنسبة لك؟ انا عن نفسي بطلت افكر في السؤال ده، بقيت اكتفي ان انا بحبك وبس، ومش مهم حاجة تانية. رغم اني متأكد وعارف انك بتحبيني انت كمان، بس بقى بتحبيني اكتر بتحبيني اقل، ما بقيتش احاول اشغل دماغي بالموضوع ده. والاهم بقى من ده كله ان انا دلوقتي بقيت بقولها صريحة للكل، انك انتي حبيبتي، واللي هيقف قدامي انا مستعد اخسره، مستعد اخسر الدنيا كلها في سبيل ان انا وانت نفضل مع بعض. اصل الدنيا كلها قبل ما انت تيجي كانت عامله لي ايه؟ ولو انت مش موجوده الدنيا دي هتفيدني بايه؟ الناس اللي حواليا ما بيقدموليش نفس اللي انت بتقدمهولي. ما بحسش ان هما بيعاملوني على ان انا على نفس مستواهم، لا، اكمني طيب وبحب اهزر. بقيت بحس فيهم ان هما بيبصولي نظرة دونية شوية، او مش دونية، اللي هما ايه، ما بيعملوليش حساب، اللي هو عادي ده مش هيزعل، ده قلبه طيب، يا عم ده بيحب الهزار. وكأني عشان انا بهزر اديتهم تصريح كده ان انا بالنسبة لهم مستباح، مستباح يقولوا كلام يضايقني، مستباح يتدخلوا في تصرفاتي، مستباح ان انا ما يبقاش ليا خصوصية. ودي حاجة مؤلمة قوي، ان ان انا اشوف اللي حواليا ما بيقدرونيش، على عكس اللي انت بتعملي معايا. بحسك ان انت مقدراني وفاهمة طوبتي صح، فاهمة طوبتي انها مش ضعف، دي قوة، ان انا قادر اتعامل وقادر اسامح وقادر اعدي. علشان كده بحس انك انت بتحبي طوبتي دي، وانا بجد مش عايزة اكون غير حاجة تسعدك وتفرحك، اعمل كل حاجة نفسك فيها، وكأني أداة لتحقيق أحلامك. أنا بحبك، بحبك قوي قوي فوق ما تتخيلي. بحبك وكأن كل الشعر اللي في العالم وكل قصص الحب دي قبل ما أعرفك ما كانش ليها أي لازمة. بعد ما عرفتك بقت كأنها متفصلة عشانك انتي بس. حاسس ان احنا كده كمان كام سنة هتبقى قصة حبنا زي القصص المشهورة اللي هيجوا يحكوا لنا، احكوا لنا بقى انتوا حبيتوا بعض ازاي، اتقابلتوا فين، يا ترى قابلكوا ايه في حياتكم. وانا وانتي هنقعد نبص لبعض ونضحك
ونحكي حكايتنا واحنا فرحانين، علشان كل الأحبة يتعلموا مننا. اللي أنا عايزة أقوله لك دلوقتي بجد إن أنا خلاص بستعد إن أنا وإنتي قريب قوي نبقى سوا، وده قرار ما فيهوش أي رجعة ولا في احتمال أو لأ أو هرتب ظروفي، لأ خالص. أنا دلوقتي مقرر إن احنا هنكمل سوا، وباخد الخطوات اللي تأهلني لده. فعشان كده الايام دي تلاقيني مش فاضي، بشتغل، بحاول اعمل كل حاجة واستغل كل دقيقة وكل ثانية، علشان مضيعش اللي فات مننا، عشان اعوض كل اللي فات وما ضيعش اللي جاي، علشان اللي جاي يبقى احسن بكتير من اللي فات. نفسي اعمل لك قصر، مش بيت صغير ولا شقة صغيرة. انا حاسس ان انتي تستاهلي تعيشي في قصر، قصر مجهز من كل حاجة، من الابرة للصاروخ. يكون عندك خدم يخدموكي، ما يخلوكيش تمدي ايدك في اي حاجة. مش مطلوب منك غير انك تقعدي تستمتعي بوقتك وبس، تشوفي ازاي ممكن تبقي سعيدة ومبسوطة. بس هو ده اللي انتي المفروض تعمليه، وهو ده اللي انا المفروض اسعى علشانه. اسعى ان انا اوفر لك كل الرفاهيات اللي بتحلمي بيها، اسعى ان انا اوفر لك البيت الهادي الجميل اللي يليق بيكي، اسعى ان انا اوفر لك كل حاجة تكوني عايزاها ممكن تخليكي سعيدة. انا بجد نفسي قوي انا وانت النهاردة قبل بكرة نكون مع بعض. نفسي قوي اموت وانا في حضنك انت، عشان كده بدعي ربنا على طول يجعل يومي قبل يومك، علشان انا مش هتحمل اعيش دقيقة واحدة في الدنيا دي وانتي مش موجودة. لكن انا برتب نفسي وبرتب اموري ان انا اامن لك حياتك حتى بعد ما نموت. ولا اقولك بلاش نتكلم في الموت. الموت آه، هو حقيقة وهتيجي لكل حد فينا، بس انا عايز قبل ما الموت ما يجي اكون معاكي، وساعة ما يجي اكون برضو معاكي، لان انت الامان والدفى اللي انا بحسه، انت الحب اللي انا كنت بدور عليه من اول ما عرفت يعني ايه حب. انت اللي عرفتيني واديتيني احساس ان الدنيا لسه بخير، علشان كده نفسي اجمعلك كل خير الدنيا واحطه بين ايديكي. نفسي اعملك كل حاجة تخليكي سعيدة، وعشان كده مش عايزك تزعلي ابدا ولا تسمعي الكلام اي حد من اللي بيقولك ازاي ما بيسألش عنك كل ده، ازاي سايبك، ده مش مهتم بيكي. قولي لهم مالكمش دعوة بعلاقتنا، انا واثقة في حبيبي جدا. مش انتي بتثقي فيا وبتحبيني؟ انا عارف انك بتثقي فيا، وتأكدي ان انا مش ببعد عنك بمزاجي، ببعد عنك لمصلحتك ولمصلحتنا احنا الاتنين. ببني مستقبلنا، ببني حياتنا. عمري ما هعرف اعمل ده وانا قاعد جنبك وطول الوقت ماسك سماعة التليفون، او طالعين داخلين خارجين وبنتفسح. الحياة صعبة، والايام اللي احنا فيها دي اصعب، فعشان كده مفيش وقت للراحة. واذا كان في حد لازم يستريح فهيكون انتي، عشان كده اخترت انا اللشقة واتعب عشان اكون حياتنا سوا. لان لو احنا فضلنا كده مش هنعرف نعمل حاجة ومش هنعرف نكون سوا. وانا بجد تعبت، تعبت ان انا بقى لوحدي، ومش مستحمل تاني فكرة ان انا افضل بعيد عنك. عايزك طول الوقت جنبي ومعايا، عايزك كتفك في كتفي. لما بشوفك بنسى كل التعب اللي انا بتعبه، بنسى كل حاجة، ببقى بجد مش عايز غير ان انا افضل باصص في عينيكي وبس. عينيكي هي اللي بتديني الامان وبتديني احساس الفرحة، وبحس بجد ان انا بعمل حاجة ليها قيمة. فصدقيني لو انا بتعب فبتعب عشانك، ولو ببعد فببقى حزين اكتر منك على البعد ده. لكن ما باليد حيلة، اديني بعمل اللي عليا وسايب الباقي على ربنا. علشان كده مش عايزك تزعلي مني، ومش عايزك تسمعي لحد، وما تحكيش اي حاجة لحد. احنا علاقتنا علاقة خاصة جدا، وحياتنا احنا بس اللي نختارها، واحنا بس اللي نقول هنعمل ايه امتى وفين وازاي. ومادام ما بنعملش حاجة غلط ولا حرام ولا عيب ولا حاجة ربنا يغضب بيها مننا، يبقى خلاص ما يهمناش كلام اي حد.
انت عارفة ان انا بخاف ربنا قوي وبتقي ربنا فيكي، فمش هستنى اي حد يزعلك. وانت كمان لازم تقفي الكلام الناس دي بقوة وتقولي لهم محدش ليه دعوة بيا. صدقيني قلوب الناس بقت وحشة قوي، مش كل الناس طيبين وقلوبهم نقية زيك. انت بتتصرفي زي العيال الصغيرة، بطيبة وبنقاء، ما تعرفيش حساب اللي قدامك عامل ازاي، ولا قلبه عامل ازاي، ولا هو بيتمنى لك ايه. الناس بقت وحشة قوي وجواها مش زي اللي براها. ممكن يبينولك الخير والضحك وان احنا بنحبك واحنا ما بنقولش حاجة غير عشان مصلحتك، لكن في الحقيقة هما نفسهم تقعي وهم يشمتوا فيكي، نفسهم يشوفوكي زعلانة عشان هم يمثلوا ان هم اللي بيفرحوكي. محدش بيحب حد احسن منه غير ولاده، وانا ما بحبش حد يكون احسن مني غير انتي وولادي اللي هيبقوا منك ان شاء الله. علشان كده انا مستحمل ومكمل، ولحد اخر يوم في عمري هفضل اشتغل واتعب علشان اسعدك، عشان انتي حبيبتي اللي اخترتها بكامل عقلي وقدرتي تسكني قلبي وروحي وجوارحي. بحبك، بحبك يا اغلى حاجة عندي. بحبك، بحبك قوي، وبجد خلاص ما بقتش مستحمل البعد. وانا لو لقيتيني بعدت يا ستي او انشغلت في حاجة او بطلت اسألي انت، اطمني عليا، حسسيني طول الوقت انك مهتمة بيا زي ما انا مهتم بيكي، حسسيني انك مشغولة بيا وبتفكري فيا زي ما انا طول الوقت بفكر فيكي ومشغول بيكي. بحبك قوي، فبجد حافظي على الحب ده وما تضيعهوش. وحشتيني. وبكده تكون انتهت رسالتنا النهاردة، رسالة من حبيب لحبيبته بعتها لها بكل صدق وكل أمانة وكل حب وإخلاص. كلام فيه دفء، تحس الكلام عايز يحضن حبيبته. فيا رب جمع شمل كل الأحبة وجمعهم على خير وسعادة وسلام. دلوقتي أقول لكم مع السلامة، واستنوني مع رسالة حب جديدة.